يعني الواحد دائما يقول لك يا الله لا تبلانا، بس مؤلم ان دولة عدم استقرار بهالطريقة.